طول عمره لبنان قوي رغم كل الصعوبات، نتحدى ومنقاوم. عالمكشوف مع دانيا الحسيني، ضيف عالمكشوف النائب فيصل الصايغ. نتناقش ومنكشف الحقائق. الليلة بعد الأخبار على OTV.